كبروها وخذ منها الإجلال، صفق الجمهور كله وهلنا بها، طاير فيها قبل لا تجي معهم رجال، رشحوها عاد ياها ما جابها، جيناها لا حضروها وخذ منها الإجلال، صفق الجمهور كله وهلنا بها، طاير فيها قبل لا تجي معهم رجال، رشحوها عاد ياها ما جابها، يوم جات حضروها وخذ منها الإجلال، صفق الجمهور كله وهلنا بها، يوم جات حضروها وخذ منها الإجلال، صفق الجمهور كله وهلنا بها، تعجب أهل الصنف واللي يعبروها وخذ منها الإجلال، صفق الجمهور كله وهلنا بها، طاير فيها قبل لا تجي معهم رجال.